ما اجي الصبح تعودن على هالبكان، تعودن على مطعم البلاش، عرفت؟ اجي القاهن مكومات هنا نايمات ينتظرون الريوق مالهن وغداهن. هسه هذا الريوق والغداء بعد شوية. هاي اولها وهاي تاليتها. والله ما محسوبات كمان يجي من غير بكان على مود الاكل. هذا الصوصج هياته يمي. البارحة واليوم. هذا هذا اجيبه احطه بالشمس ماي حلوة واكل لهم اياه. هذا شو لو انه بيجيك واحد وقال لك اشو ماكو بزازين زعلانات عليك. انا شغلتي هاي الميز مالي وابيع بخور، عطور، ابيع سبح مرات، فحم مال نرجيله.